اول حاجه خطر ان المريض ده بيبقى عرضه للاصابه بضغط الدم العالي. تاني حاجه عدم انتظام نبض القلب. تالت حاجه مهمه ان المريض بيفضل طول اليوم لما بيصحى عنده وضع ان هو مش مستريح، هو ما نامش كويس، فبيفضل زي ما بنقول كده بالبلدي بيفقر. تلاقي العيان قاعد كل شويه ينام، بنسميها هيد نودنج، ان هو قاعد رقبته بتنزل لتحت من كتر ما هو النوم هيغلبه. ايه هي المشاكل اللي بنواجهها؟ رقم 4 بنلاقي المريض اللي بيعاني من الشخير ده ما بينامش كويس طول الليل، فبالتالي بيبقى عصبي جدا طول اليوم. خامس حاجه قله التركيز وضعف الذكاء. سادس حاجه احتماليه زياده جلطات القلب والمخ للمرضى اللي بيعانوا من الشخير وعدم انتظام النوم، ودي حاجه اكيد طبعا محدش يتمناها.